عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. تنتمنى تكونوا بألف خير يا ربي. اليوم غادي نصايبوا واحد التحليه مهلبيه بالفخاز، بالكوليه الفخاز، تتجي بحال الباناكوتا. وعندنا في المقادير انا خديت تقريبا زلاف هاد الفخاز، قطعته وزدت عليه حامضه معصره وزدت عليه 5 المعالق ديال السكر، والحلاوه تتبقى بحسب الذوق ديالكم. تقدروا 5 يعني تيجي الحلاوه هي هذيك، مع فيها الحامض تيجي شويه ناقص ومحمض. بغيتوا الحلاوه اكثر ديروا 6 ولا ديروا بحسب الذوق. وزدت عليه الماء اللي غادي يعطيني، انا غنعبر لكم بالكاس كيف ما قلت لكم. تاخذوا زلافه ديال الفخاز مقطع، تزيدوا عليها حامضه معصره وتزيدوا عليها تقريبا نص سيترو. الا ما عندكمش تعبروا نص سيترو د الماء، غادي تاخذوا كاس ديال العنبه وتعبروا به 3 د الكيسان تيعطوكم نص سيترو. تزيدوه على داكشي وتزيدوا 5 د المعالق ديال السكر وتطحنوه وتصفيوه، وتزيدوا عليه 2 د الفلو ديال الفخاز. الفخاز 2 باكيات، 2 ساشيات. غندير الساشي الاول كما قلت لكم، انا ديجا دايره السكر. غندير ساشي. هو هاد الباناكوتا تيكون فيها هذا الجيلاتين، تنديروا جيلاتين، ولكن انا غندير ما عنديش الجيلاتين وحتى هذا تيجي مزيان. غندير 2 ساشيات ديال الفلو وغادي نديرهم في كاسرول وغادي نشعل عليهم بوطه نخليهم حتى يغليو. وعندي كيسان غندير لهم بهذه الطريقه هذه باش يجوني كؤوس مايله بحال دابا. غندير الفلو وهاد الكوليه الفخاز مع الفلو يطيب، نكبو ندخلو للكونجيلاتور حتى يشد راسو مزيان. وغنصايبو الطبقه الاخرى اللي هي كريم، اللي هي المهلبيه غنصايبوها. عندنا يطرو د الحليب، تقدروا ديروا تنقصوا الكميه، ديروا مثلا غير نص سيترو وديروا نص ديال هاد الكميه اللي عطيتكم، ولا ديروا اكثر. عندي انا يطرو د الحليب، عندي 4 المعالق ونص ديال النشا، وعندي 3 المعالق ونص حتى 4 المعالق حلاوه بحسب الذوق ديال السكر، حبيبات السكر سنيده. وعندي ساشي د الفاني، ولا تقدروا ديروا ساشي د الزهر تيجي حتى هو زوين. والزبده عندي معلقه كبيره حتى غادي تعقد، ومن بعد نطفي عليها غنزيد عليها الزبده. دابا غندير هذا فوق العافيه، غنخليه حتى يبدا يغلي، يعني بحال تتصايبوا الفلون بالحليب ولا هذا، تتخليوه حتى تيبدا يغلي وغادي نطفيو عليه نخليوه يدفى شويه ونكبوه في الكيسان ندخلوه الكونجيلاتور وندوزو باش نصايبوه مهلبيه. كيف ما شفتوا من بعد ما تيبدا يغلي غير هكا يبدا يتبخ بحال هكا، غادي نطفي عليه وغادي ندوز باش نكبوه في الكيسان وندخلوه الكونجيلاتور باش يبرد دغيا، باش ما نجي فين نصايب انا المهلبيه تيكون برد وما يعطلنيش. غادي نكب هاد الفخاز هكا وغادي نحطو هنا في هاد ديال كاب كيك، وخليوه يدفى شويه، ماشي ديروه سخون يطرطق لكم الكيسان. انا غادي نكمل هكا. دابا غادي نصايبو المهلبيه. عندي هنا يطرو د الحليب، يطرو غادي نكبو شي حاجه هكا. غادي نزيد كيف ما قلت لكم 5 المعالق ديال السكر تقدروا ديروا قل 5 المعالق تيجي هو هذاك، يعني حلاوه عاديه. بغيتو ديروا غير 4 ولا 3 اللي بغيتو. غنزيد ساشي د الفاني ولا تقدروا ديروا ساشي د الزهر ولا شويه معلقه الزهر هكا. غادي نزيد 4 المعالق ونص ديال النشا، هادشي فيه يطرد الحليب. الزبده غنديرها حتى تعقد ليا المهلبيه ونطفي عليها البوطه. عاد نزيد الزبده ونحرك مزيان حتى تذوب. صافي دابا من بعد ما تذوب لينا النشا هكا غادي نديرها في كاسرول ونقص عليها البوطه وما غاديش نحبس نتحرك حتى تعقد. صافي دابا من بعد ما تتعقد غادي نطفي عليها البوطه وندوز باش نكبها في الكيسان بعد ما تيكونوا بردوا مزيان وشدوا راسهم.
غنخليها تدفى شويه ونكبهم فوق الكويسات وندخلهم يبردوا ونعاود نطلقها. ودابا غادي نزيد هاد المعلقه زبده، معلقه كبيره ديال زبده مزيانه. كيف ما قلت لكم انا زدت ديك المعلقه زبده، وتقدروا ديروا حتى دانون فاني، شي ياغورت هكا ديال الفاني كريمي، يكون كريمي، وتخلطوها مزيان حتى تدفعوا عليها العافيه. تحركوها مزيان والكيسان درناهم في الكونجيلاتور مزيان باش يشدوا راسهم مزيان، وملي نخرجوهم يكون هذا حتى هو دفى، يعني نقدروا نستحملوا السخونيه ديالو. عاد نكبوا فوق الكويسات ونرجعوهم للثلاجه يبردوا مزيان، ونزينوهم ديك الساعه، نزينوهم الذوق ديالكم. دابا انا بعد ما دفات شويه تنبقى نحركها كل مره باش ما تكورش ليا، وغادي نكبها في هذا باش تجيني سهله نديرها في الكويسات. هذا راه تيهز يطرو، شفتوا انا دايره يطرو د الحليب، شفتوا كيفاش تتعقد. ومازال ملي غدير في الثلاجه غتزيد تعقد اكثر، يعني تتولي بحال تتعقد مزيان. دابا راه باقا دافيه. انا سديتو، غادي نجبد الكويسات من الكونجيلاتور، خصهم يكونوا باردين مزيان، وغادي نعمرهم قدامكم. كما شفتوا الكيسان بعد ما شدوا راسهم غادي ناخذ هكا ونعمل القياس على هذا الشكل هذا. تقدروا تعاودوا تزيدوا على هذا الشكل هذا. صافي غناخذ واحد اخر وغندير نفس الشيء. غادي نعمل الكاس هكا. كما شفتوا الكويسات ديالنا بعد ما عمرتهم تيبغيو شويه ديال الخضر، شويه انا اختياري هادشي تقدروا ديروه، تقدروا ما ديروش. غندير غير 3 غندير فيهم شويه ديال النعناع هكا باش يعطيو لي منظر زوين، والاخرين غندير ليهم شويه ديال اللوز ولا الكرباع ولا اي حاجه عندكم تقدروا ديروها، ولا الزبيب، حتى الزبيب تقدروا ديروه يجي زوين. زينوهم بالشكل اللي بغيتو. تقدروا ديروا الزبيب، تقدروا ديروا كرونشوتيه من الفوق، تقدروا ديروا طرونش هكا ديال الفخاز هكا تذوقوها بحال الوريضه ولا هذا. انا درت هاد الطريقه هذه، وانتم ديروا كيف ما بغيتو، تجي بنينه بزاف. وهكا بالنسبه للسحور ولا الفطور تجي روعه. غنقول لكم بالصحه والراحه، و الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لي لايك، واللي اول مره يشوف القناه يشترك مرحبا به، وتخليو لي الملاحظات ديالكم تحت في الكومونتير. ونقول لكم بالصحه والراحه وسلامه حتى الفيديو اخر ان شاء الله.